ادي اللي ناقص، هتعلمنا شغلنا على اخر الزمن يا سي جابر. اسمع بقى يا معلم كرشه، الله الله على الجد والجد الله الله عليه. بقى انا عندي زبائن محترمين قوي بيستنوني مخصوص كل يوم ومعودهم على البضاعه النظيفه. يعني ايه يا جابر؟ قصدك بضاعتنا احنا اللي مش نظيفه؟ على كل حال انا ما اقدرش اغش زبايني ابدا، ما اقدرش ابيع لهم لحمه عجالي والاسم بتلو يا معلم. مين اللي بيعمل كده يا جابر؟ انت لا مؤاخذه يا معلم، بقالك مده وانت بتخمني وبتديني راس زي الحجر، مهما ولع تحتها برضه تفضل تنتش في بق الزبون. ولا اللسان اللي باخده منك على دم طازه وصغير ولاقيه عجوز بيت له 3 4 ايام في الثلاجه. الله، انا عندي زبون صاحب مزاج، زبوني ما اقدرش اخمه، ما اقدرش اضحك عليه. اظهر لسانك طويل قوي يا معلم جابر، وعبيط كمان. انا مش عبيط يا معلم كرشه. نبي عبيط بقى الراجل اللي يختمك تقول عليه بيضرك. في ايه يعني لما تبيع للزبون اي حاجه ما دام المكسب كله هيدخل جيبك؟ هتغف يعني اغشه يا معلم واخد منه اكتر من حقي؟ بقول لك عبيط، هو يعني هياخد باله من البتيلو ولا العجالي ولا الجمل؟ لا يا معلم لا، الله الله الغني عن القرش الحرام، والله الغني عن بضاعتك انت كمان. في 60 داهيه. اتفضل بقى شوف مين هيبيع لك غير ولاد الحلال كتير يا معلم كرش. طب قول بقى من وش احسن ادش الشمال سطور. سطور ايه اللي هتشد في دماغك يا معلم؟ هو لا الحق معلش يا ابو محمود، ما تزعلش نفسك كده. ما زعلش نفسي ازاي بقى؟ بقى لمشي في طياره واغش الناس لا يتهجم عليا ويكسر دماغي بالسطور. انا عارفه الدنيا دي جرى فيها ايه. صحيح ما يملاش عين بني ادم الا التراب. هو اللي يمشي بما يرضي الله ويقنع بالرزق الحلال يبقى كوخه؟ فشر وحياتك، دي الدنيا بتزهزه لهم بس، انما دي اخرتهم وحشه بعيد عنك. اهدى بس كده يا جابر وانا اقول لك. هتقولي لي ايه بس يا بهي؟ اسمع، احنا ليه ما نشتريش بضاعتنا بايدينا ونوضبها على مزاجنا؟ تتعب نفسك شويه وتروح كل يوم السلخانه تشتري اللي انت عاوزه وتجيب لنا الراس اسلخها وانضف الشعر واوضبها بايديا. ايوه بس مش يبقى تعب عليك يا ام محمود؟ معلش نتعب شويه ونضمن لقمه عيشنا بدل ما يطير الزبون من ايدينا يا جابر. تعيش يا ام محمود. يا ناري، لو ما كانش حرام كنت انا اللي قطعت لسانه ده اللي بينقط سم. المسامح كريم وربنا يدي كل من كان على قد نيته. نهايته جهزت الطبليه من كل شيء زي ما قلت لك، وكترت السلطه والمخلل احسن الليله مولد سيد.